الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا ومنزلا إن شاء الله تعالى. نحن الآن نتواجد بمقبرة نستطيع أن نقول أنها مقبرة عالمية هنا بمدينة بغداد. هذه المقبرة التي فيها اليهود وفيها المسيحيون وفيها أيضا إخوانا لنا مسلمين سقطوا في الحرب العالمية الأولى. دونك جئنا اليوم أو جئنا الآن بنية أن نزور هؤلاء الذين ماتوا واستشهدوا وسقطوا على أرض المعركة من أجل أن نترحم عليهم ومن أجل أن نتفكرهم وأن نتذكرهم ومن أجل أن ندعو الله سبحانه وتعالى لهم بالرحمة، لهم بالمغفرة، لهم بالدرجات العالية في جناته سبحانه وتعالى، جنات النعيم. هذه الرحلة التي كانت تحت شرف الجمعية الدينية لمسجد النور مدينة نونسي، جئت أنا والإخوة جزاهم الله خير الإفراد الذين هم معنا، كلهم جاءوا بنية قبل كل شيء إحياء سنة النبي عليه الصلاة والسلام، زيارة المقبرة، وفي نفس الوقت أن ندعو الله عز وجل لهؤلاء الناس وأن نترحم عليهم وأن ندعو الله عز وجل لهم بالفردوس الأعلى، إنه سبحانه وتعالى هو ولي ذلك والقادر عليه. والشيخ الفتيحي معنا إن شاء الله تكون له كلمة حول هذه الزيارة وحول هذه المناسبة، وهو إمام بمدينة نونسي وبالتحديد لاكسو مسجد بلال ابن رباح. يتفضل مشكورا مأجورا إن شاء الله تعالى. نشكر الشيخ الفاضل السي سمير، الشاب اللطيف الطيب. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا وأن ينفعه بعلمه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ونحن في زيارة لمقابر المسلمين الذين ضحوا بأنفسهم في الحرب العالمية الأولى 1914 إلى 1918. وهذه المناسبة نرجو إن شاء الله تعالى أن تتكرر في كل سنة، يعني لنذكر الأموات ونتذكر الآخرة، ونتذكر كذلك عندما الإنسان يرى الأموات ويدخل إلى المقابر، حتى هو أنه يوما ما سيكون مكانهم كذلك. ونحن كذلك نريد دائما ونطلب الله عز وجل أن يصلح أبناءنا وأحفادنا لكي يترحموا علينا كذلك، وأن يجعلهم من الصالحين. ونسأل الله عز وجل أن يرحمهم وأن يغفر لهم ويجعلهم في جنة الفردوس الأعلى، إنه على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الأبيض من الدنس. اللهم ابدلهم دارا خيرا من دارهم وجيرانا خيرا من جيرانهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم الحقنا بهم مؤمنين مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى التراب إلى ما صاروا إليه، واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا وأساتذتنا ولمن له الحق علينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لهم إنك على كل شيء قدير. نسأل الله عز وجل أن يتغمدهم برحمته وأن يسكنهم فسيح جنته، ونسأله تعالى أن يغفر لنا إذا كنا سرنا إلى ما صاروا إليه، وأن يتجاوز عن خطايانا وخطاياهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين
فتجاوز عن سيئاتهم ولا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفرنا ولهم إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وأنت حسبنا ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ونقول لكم طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا وشكر الله سعيكم جميعا وبارك الله فيكم ورحمة الله وبركاته. عمار الله يبارك فيك، زد كلمة بالمناسبة حول هذه الزيارة التي قادتنا أو كتبها الله سبحانه وتعالى لنا إلى مدينة بغداد. Je vais le dire en français comme ça, on va bien comprendre. Donc, notre association, l'association musulmane de l'agglomération nancéenne, qui gère la mosquée An-Nour, 44 rue Sainte-Anne à Nancy, donc a pris l'initiative cette année, à l'occasion du centenaire de l'armistice de la Première Guerre mondiale, donc de la fin de la Première Guerre mondiale. Nous avons pris l'initiative pour prendre part avec nos compatriotes des autres religions à la commémoration de cet anniversaire qui a mis fin à une guerre terrible qui a vu des hommes et des femmes, particulièrement des hommes déchirés, des hommes défigurés, et il y en a y compris dans les pays respectifs, donc des pays musulmans qui étaient sous domination coloniale à l'époque, que ce soit des Marocains, des Tunisiens, des Algériens, des Sénégalais, des Maliens, des Nigériens, des Tchadiens, des Djiboutiens, donc des soldats musulmans qui sont venus aussi irriguer de leur sang cette terre pour la libérer donc de l'invasion allemande à l'époque. Et il y a à notre droite un ossuaire national qui compte 130 000 corps de soldats inconnus. Là, nous sommes devant donc des tombes de soldats musulmans tombés pour libérer la France durant la Première Guerre mondiale. Voilà, vous avez vu. Et il y a après, nous irons donc au mémorial qui a été érigé en 2001 pour les soldats musulmans qui sont morts durant la Première Guerre mondiale. Voilà ce que je voulais dire, c'est que notre association, votre association, elle se devait de prendre une initiative comme celle-ci et prendre part, comme le reste de nos concitoyens français, à la commémoration de ce terrible anniversaire qui a mis fin à une terrible guerre. Et aujourd'hui, il y a une conférence internationale sur la paix qui se tient à Paris à l'occasion de ce centenaire où elle a vu la participation de près de 100 chefs d'État et chefs de gouvernement à l'invitation donc du président Emmanuel Macron. Voilà ce que je voulais dire en un mot. C'est notre devoir d'être là. Parmi nous, il y a des personnes qui ont retrouvé des parents lointains enterrés ici. Donc, qu'ils soient de Tunisie, du Maroc, du Mali, du Niger, de Djibouti, il y a des parents qui sont enterrés ici, donc des arrière-grands-parents ou des parents par alliance qui sont enterrés ici, dans ce cimetière national. Voilà, je vous remercie. Jazakallahu khair, c'est Samir. Jazakallahu khair, imamna kadhalik, c'est al-Fatih. جزاكم الله خيرا كما تكرمت عليكم ونحن في طريقنا إلى هذه المقبرة، أن هذا من الوفاء، يعني وهذا أضعف شيء نستطيع أن نتكرم به أو أن نقدمه، يعني عربون وفاء نتكرم به لإخواننا الذين ماتوا واستشهدوا في سبيل رب العالمين سبحانه وتعالى، بذلوا قصارى جهدهم، بذلوا أموالهم وأنفسهم في سبيل هذا الدين العظيم، ماتوا شهداء نحتسبهم عند الله سبحانه وتعالى شهداء. جئنا اليوم من أجل أن نزورهم ومن أجل أن نستغفر لهم ومن أجل أن ندعو الله سبحانه وتعالى لهم بالرحمة وبالمغفرة وبالدرجات العالية في جناته سبحانه وتعالى، جنات النعيم. وقبل ذلك نحن من حقنا أن نتذكر الآخرة وأن نتذكر الموت، وبدون شك سيأتي ذلك اليوم الذي سنصير فيه إلى ما صار إليه هؤلاء الناس. فالله سبحانه وتعالى نسأل
أن يرحمهم آمين. وأن يتقبل منهم هذه الشهادة، وبأن يجعلهم من أولئك الذين يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ولا عقاب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يدخلهم جناته جنات النعيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحشرهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نسأل الله عز وجل أن يرحمهم برحمته التي وسعت كل شيء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم من أولئك الذين يدخلون الجنة من غير مناقشة حساب ولا سابقة عذاب. اللهم يا رب نسألك أن ترحمهم برحمتك التي وسعت كل شيء، إنك على ذلك قدير وبالإجابة جدير، ولا حول ولا قوة إلا بك يا عزيز يا حكيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا نحن، وأن يسترنا نحن فوق هذه الأرض، وأن يسترنا غدا تحت هذه الأرض، وأن يسترنا غدا يوم العرض عليه، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم يا ربي وفقنا لما فيه الخير والصلاح، ووفقنا يا ربي للعمل بكتابك والسير على سنة نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا رب نسألك أن تقبل منا هذه الخطوات، وأن تتقبل منا هذه العثرات، وأن تكتب لنا أجر هذه السنة التي أحييناها، ألا وهي سنة زيارة المقابر، وبالأخص هذه المقبرة، وبالأخص هؤلاء الناس الذين ماتوا في سبيله سبحانه وتعالى، إنه جل وعلا هو ولي ذلك والقادر عليه. يا رب اغفر لحينا وميتنا، صغيرنا وكبيرنا، ذكرنا وأنثانا، شاهدنا وغائبنا. يا رب من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. نسألك يا رب ألا تحرمنا أجر أصحاب هذه المقبرة، وألا تفتننا بعدهم، وأن تغفر لنا ولهم يا عزيز يا حكيم، يا غفور يا رحيم، يا حي يا قيوم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وتقبل الله منا ومنكم، وغفر الله لنا ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.